السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يلا بينا مع بعض نجهز فطار تاني يوم رمضان. نعمل بقى محشي. الكل كان متوقع ان انا هعمل محشي اول يوم، بس بصراحة انا كنت تعبانة وحصل كده شوية ظروف فأجلت المحشي لتاني يوم. تمام. احنا بقى هنعمل معانا بصلتين كبار كده، حجم جامبو كده كبير. المحشي بيبقى عايزة البصل كبير كده عشان ايه نسعب بقى في التخريط وكده. بتستخدمي كبه، استخدمي كبه. بتقطعي زي كده قطعوهم. يلا يا جميله، وتعالي يلا نعمل مع بعض تسبيكه المحشي عشان اعرفك بنعملها ازاي. معايا هنا البصل بتاعي مخرطاه على ايدي، خرط زي ما انتم شايفينه كده متوسط، ولا هو ناعم قوي ولا هو خشن قوي. معايا هنا بقى السمنه بتاعتي. بسيب البصل الاول ينشف على البوتاجاز من غير اي ماده دهنيه خالص. حط بقى ايه 3 4 معالق سمنه كده حلوين كده محترمين كده في المحشي بتاعنا. محشي يعني عايز نسبه دسم عاليه يا جماعه. بنحط له بقى سمنه وزيت او زبده وزيت او زيت بس اللي موجود عندك بتعمليه. انا بحب اعمل ميكس كده بين السمنه والزيت. تمام. وزودت هنا معلقه كمان اهي. تسيبهم بقى لحد ما البصل بتاعنا ياخد لون اصفر كده حلو. هولع بقى البوتاجاز بتاعي، وكان عندي حله كان عندي طماطم متسبكه اهي. يا دوبك بس اسخنها، بس كنت مسبكاها قبلها بيوم واحطها في التلاجة. نعمل بقى مرتة المحشي بتاعنا. معايا قرن فلفل اخضر على قرن فلفل احمر كده. هقوم نازله عليهم هحطهم مع البصل. تمام. عاوزه تزودي قرن بتاع عود شبت خير، عايزه تعملي بصله كمان خير. انا اكتفيت بس بالفلفل لان كان البصل معايا كتير. وموضوع يعني ما كنتش عايزه يبقى كتير قوي كده. معايا الرز بتاع المحشي هنا لازم اشطفه مره واتنين بس على الحنفيه. الرز بتاع المحشي مش بيتغسل كتير. هنا بقى معايا هنا شكل التسبيكه بتاعتي اهي. بعد ما البصله احمرت نزلت عليها بالقرنين فلفل بتوعي. تمام. ونزلت عليهم بالطماطم بتاعتنا والسبيكة على طول. وحطيت عليهم بهارات حطيت فلفل اسمر وكزبره وبابريكا وشطه وملح، بس محطش اكتر من كده. هنا بقى معايا الرز بتاعي اهوت. بعد ما صفيته كويس جدا نزلته بقى في الصلصه بتاعتي. الصلصه بتاعتي ما شاء الله كتيره وجميله وحمرا اهيت وعسل اهيت. تمام. هبدا اشوحها بقى كده لحد ما تنشف خالص من الميه. دي مش ميه يا جماعه، دي الزيت بتاعها ودي الماده الدهنيه اللي انا حطاها. فعامله بقبقه كده من الجوانب. دي مش ميه، ما ينفعش الرز بتاع المحشي يكون في ميه وكده. تمام. نزلت بقى بالشبت بتاعي وبالكزبره. الخضره بتاعتي مغسوله ومتصفيه كده وحلوه. تمام. ونزلت بقى بعد ما طفيت البوتاجاز قمت نازله عليها. نبدا نزود تاني بهارات تاني، فلفل اسمر وكمون بقى. نحط معلقه كبيره كمون، ونحط كزبره، ونحط شويه شطه وشويه بابريكا. والملح بتاعي انا مظبطاه مع الصلصه. شايفه شكل الرز بتاعنا جميل جدا. نزلت بقى اخدته بقى. نزلت لقيت حماتي ربنا يديها الصحه عامله لنا يعني سلق الكرنب. تمام. ودي معانا محشي خاص حماتي اللي عاملاه، برضه عاملاه حجاب كده. تسلم ايدك يا حماتي. عملنا بقى حلتين محشي هوت كرنب وحله خاص. تمام. ندخل بقى على الدكر بتاعنا المحترم العسل القشطه ده. عامله فيه هغسله كويس جدا بعد ما نضفته وما فيش فيه اي حاجه. جبت طبق بقى غويط بقى اهوت هحط فيها شويه دقيق. تمام. نحط فيه شويه دقيق اهوت، ونقوم مدعكين الدقيق قوي كده في الميه لحد ما يفك كده من بعضه. نقوم نازلين بقى بالدكر بتاعنا العسل ده. نقوم حاطينه في قلب الميه مع ملح. 3 4 معالق ملح كبار. تمام. مادة النقع دي يا جماعة مستحيل تلاقي ريحة زفارة. معايا بقى ليمونتين. هدعك بقى جسم البط بتاعنا كده بالليمون. ومن جوه اهم حاجة تدعكي القلب من جوه، العظم بين العظم وبعضه وبين اللحم وبعضه وبين الجلد وبعضه كده. لازم تدعكي كل حتة في البط بالليمون عشان الليمون بيقضي على اي ريحة زفارة. تمام. ومعايا برضو خل، هزود خل برضو اهو. اهم حاجة غسل يا جماعة الطيور عشان خاطر ريحة الزفارة. تمام. هطبخ معاك النهارده بقى ان شاء الله الدكر دوت بطريقه حلوه جدا. يعني متاكده لو شفتيها هتجربها على طول. تمام. معلقتين خل كده اهوت، واحط برضو في قلبه كده معلقه خل كده اهوت. شويه خل اهو. نركنهم بقى مع بعض. نركن بقى البط ده بقى في المحلول بتاعنا بقى كده. تمام. ونشوف هنعمل نجهز له بقى المرته بتاعته. ونسيبه قيمه نص ساعه كده على الرخام بتاعه المطبخ لحد ما نجهز المرته بتاعته. معايا بقى بصلتين هنا، بصله اهي كبيره اهيت، بصلتين هخرطهم بقى. بس انا يوم المحشي مش بكتر مرتة في البط. انا بحب اعمل البط بتاعنا يا جماعه متكتف كده وبصل وبمرتة وكده. تمام كده اهو. دي بس بصلتها مش حلوه كده نضفتها.
مكان بصله واحده يا دوبك، بس بصلتين بس عشان خاطر بس ايه، اتبل بس ايه العظم من جوه بالبهارات وكده، بدل ما احط بهارات بس لا انا هحط بصله تخلي بس ايه طعم العظم بتاع البط حلو كده. تمام. هنا بقى فكك البصل من بعضه بقى كده، هبدا ازود فلفل اسمر وبابريكا، واحط كمون، واحط كزبره، واحط ايه ورق لورا واحده كده، وشويه ملح اهو، وادعكهم كويس جدا جدا. بعد ما صفيت الدكر بتاعنا المحلول اللي هو فيه، صفيته كويس مفيش فيه ميه ولا فيه اي حاجه. هنا بقى هبدا ايه احط هنا الجناح كده من فوق عشان خاطر البصل بتاعنا ما يطلعش من الجنب التاني. امسكي بقى البصله بتاعتك كده حكايه كويس جدا جدا مره واتنين وتلاته لحد ما تنزل ميتها خالص يا بنات. لازم تنزلي ميه البصل كده، والبصله تدبل تحت ايدك عشان خاطر تبقى طعمها حلو، يبقى تدي طعم حلو للبط بتاعك او الطيور عامه. يلا بقى كده بينا ندعك القلب من جوه، وندعك العظم من جوه، وبين الجلد وبعضه، وبين اللحم وبعضه. ايوه كده اهوت اهو. نتبل كده بين بخل كده بين الجلد وبعضه، وبين اللحم وبعض عشان خاطر ايه ندخل فيها بصل برضو يبقى ايه كله طعم حلو. كتفيه بقى، لازم تكتفيه، ما بفضلش خالص اللي انت تخيطيه او تعمليه بخله او الموال ده كله، مش بفضله خالص. بحب اكتف شكل الدكر كده بيبقى ايه حلو كده مالي مركزه كده. حله المونيا، بلاش حله التيفال يا بنات. انا دايما مستحيل اطبخ ال- البط بتاعي او الطيور عامه في حله التيفال. لازم حله المونيا، دي السر يا جماعه في الشوربه وطعم اللحمه، الحله الالموني. وكل واحد هو حر. معايا بقى حله هنا نزلت بقى بفصين حبهان فتحاهم وطماطميه وورق لورا وبصله، والحله تكون مسخنه كويس سخنه والنار عاليه، وتقومي نازله بقى على طول تدي صدمه للبط بتاعك او اللي انتوا بتطبخيه اهو. الحله بس كانت صغيره بس يلا قضت الغرض وخلاص. شويه ملح وهد بقى عليهم، بدل بعد ما خد الصدمه من اربع جوانب ببدا اهد عليه لحد ما بينزل الشوربه بتاعته كده زي ما انتم شايفين، بس البخار غطى عليه. بعد ما بتبخر كده حوالي نص ساعة برجع بقى ايه ازود المية بتاعته. تمام كده. معايا بقى هنا البطاطس بتاعتنا الصغيرنة العسل ديت، بنضفها بقى لو فيها اي حاجة وحشة بقى بنضفها زي دي كده، وبفتحها فتحة صغيرة بس من الجنب كده، وبنسلقها وبناكلها كده ايه بعد ما تتحمر. تمام. شوية ملح بقى شوية مية واسيبهم بقى يستلقوا على البوتاجاز. شكل الشوربة بتاعتنا اهي بعد ما غلى. هبدأ بقى اهدي عليها النار، وشلت الريم بتاعه وكل حاجة. سيبها تهدى على النار بقى لحد ما تغلي بقى كويس، ونيجي بعد كده نولع على المحشي بتاعنا. بحط الحله بتاعتي تسخن الاول عشان الحله لما تكون سخنه وتنزل عليها بالشوربه المحشي يغلي معاك على طول، ورق المحشي ما يفكش منك لا، لازم تكوني مسخنه الحله والشوربه سخنه. اول ما تنزلي بالمحشي كده ايه بتحسي ان هو غلى معاك على طول. ولازم تقلبي التقليبه دي كده عشان خاطر كله كده ايه يشرب من بعضه كده. تمام. والشوربه تنزل بتاعت خالص ويبقى العيد معاك مظبوط. معلقه صلصه واحده عشان نسيت احطها وانا بحط الشوربه بتاعت محشي الكرنب. هحط عليها كرنيب شوربه واحد او نص كرنيب اهوت، وابدا بقى ايه اقلب معلقه الصلصه مع الشوربه كده، واقوم حطها على وش المحشي عشان خاطر ايه يدي المحشي لون احمر كده لون حلو. تمام اهو. دي شكله بعد ما نشف اهوت بتبدا بقى تهدي على النار واحده واحده. كان مظبوط شويه محشي عسل وعجب يا بنات، حاجه كده حاجه كده تفتح النفس. هنا بقى الدكر بتاعنا بعد ما استوى بقى وجيز بقى، حمرت وشه كده بمعلقه صلصه على شويه زيت، ودخلته تحت الشوايه ياخد لون دهبي جميل كده. معايا هنا بقى حله فاضيه على النار، معلقتين زيت هنحط فيهم إيه لسان عصفور حسب الكميه اللي انت عايز تعمليها، وندي بقى لسان العصفور لون كده ذهبي كده على نار هاديه. خدوا بالك لسان عصفور من النوع الشعريات يا جماعه اللي هو بيحمر في ثانيه. هنا البطاطس بتاعتي بعد ما سلقتها اهي ببدا اقشرها بقى كده، تبدا تقشرها كده بالقش بتاعها، واحنا بنحمرها زي ما هي كده يعني كور صغيره كده بتبقى طعمها حلو برضو. عايز تعملها صوابع براحتك، في ناس بتحبها كده وفي ناس بتحبها كده، بس بتبقى جميله جدا في الصيام اهو. هبدا بقى الشوربه الصلصه بتاعنا اهو بعد ما خد لون كده دهبي اهوت، لون دهبي فاتح ما يبقاش غامق يا بنات عشان دي شوربه ما تغمقش الشوربه بتاعتنا. هبدا بقى ايه اطش عليها الشوربه بتاعتنا اهوت. خدوا بالك بقى في المرحله ديت انا بقى بطفي النار، طفي النار واسيبها بقى ايه مع نفسها عشان لسان العصفور ما يشربش كميه الشوربه اللي معايا. معايا هنا البطاطس بتاعتي هبدا احمرها اهوت هبدا احمرها تاخد لون دهبي كده حلو. ونزلت بقى هنا عند حماتي، لقيت حماتي مصبه العصير وعامله الطبق السلطه بتاعها وبتزود عليه الخضره بتاعتها كده. هي بتبقى محتفظه بالخضره دي يا بنات في التلاجة، بتبقى جايبه شبت على جرجير
على كزبره وكده، وتبقى منشفاهم وغسلهم كويس جدا وتخرطهم، وتقوم حطهم في برطمان كده في التلاجة، بيبقوا جاهزين على للسلطه على طول. تمام، ما بنجيبش اليوم بيوم وكده لا. طبق سلطه اهوت. ودي شكل البط بتاعنا بعد ما طلع من الفرن بتاعنا اهوت يا بنات، ما شاء الله جميل جدا، حاجه كده تفتح النفس. نرش عليه بقى شويه دقه كده حلوين. تمام. 52 هنا جنيه. كان يا دوبك بالظبط الساعه 6 قبل المغرب ب10 دقايق، ولا ب10 دقايق، عشان المغرب بيدي 6 و10. طلعته بقى كده ما شاء الله. كان نشوف البخار كان يعني كان لسه شكله هو جميل. نبدأ بقى نرش عليه شوية خضرة كده وشوية دقة كده، لازم نرش دقة عليه كده بتخلي طعمه برضه جميل كده. كله ننزل تصوير. بقى نغرف المحشي بتاعنا بقى. ده شكل المحشي بتاعنا بعد ما غرفناه. المحشي يا بنات جميل جدا. ما شاء الله الصباع ماسك نفسه بقى اهوت، وما فيش حاجة فكة ولا اي حاجة. معلش بقى الاكل كله بالبخار كده، لان احنا اصلا بنحب الاكل سخن. احنا ما بنحبش اكل يبقى بارد وكده لا، احنا بنحب الاكل ينزل من على البوتاجاز ناكله على طول، بيبقى سخن وحلو كده. ومعانا برضو محشي الخاص اهوت، محشي الخاص اهوت برضو. ومعانا الشوربه بتاعتنا بعد ما استوت اهيت. ابدا بقى اصب الطباصي بقى واصب الشوربه بقى واظبط الاكل بقى لاولادي، ربنا يخليهم يا رب. شكل البط بتاعنا اهوت مستوي سوا كامل جميل جدا، كان طعمه جميل. هتمنى بقى يكون الفيديو عجبكم، وتعملوا لي شير للفيديو واشتراك كده للقناه، وتتابعونا على صفحتي. مع السلامه.